تعب الغزال يا بتحني دم الغزال وحشتيني يا أمنا. دي بقى المفاجآت اللي ترد الروح. تاني فيهم الخلخال ولا اللي جاب الخلخال؟ فشر خلخال ايه بس؟ اللي جاب الخلخال طبعا. انا اول ما شفته قلت لا ده رمانة مكتوب عليه رمانة، وانا اصلي غاوي خناخيل، انا احب الخناخيل قوي، ولما كنت صغير وبمسك بيها في دي جلابية امي. ياه ايام. الله يمسيكي بالخير يا امه، كانت بتوزع بضاعة ساعتها وكل زبون ليه رنة خلخال. وانا في ديك الساعة لما ابقى في ظل الست ضاوية على سن ورمح. ضاوية دي ملهاش ظل ولا خيال، دي حاجة كده زي المعجزات، تربح في المزاج وتتحكي زي الحواديت. ياه الواحدة ما تعرفش قيمة الأم غير لما بتحب. تصدق إن أنا دايما لما بكون جنبك بشتاق لأمي قوي. بشتاق لأمك؟ ليه؟ وانا شبهها قوي كده ورمانة؟ انا ما بهزرش يا خميس، انا حتى مش عارفه شكلها، فاكراها كده طشاش، ما شفتهاش غير في قبرها الله يرحمها، ومن ساعتها وانا مرميه مع ولاد خالتي صبيان على بنات في شقه قد الحب بننام فيها زي عيدان الكبريت، وابويا برضه فص ملح وداب، ولما زهقت وطقت سبتهم وهجيت، ولما سألت عنه قالوا لي انه حصلها في قبرها هو كمان، مات الله يرحمه. بقيت لما بشتاق لهم اروح لقبرهم ازورهم واحكي معاهم واقرا عليهم الفتحة. خميس انت نمت مني يا اخويا ولا ايه؟ يا بنت انت بعض سواعي كده بتبقى عليكي حواديت كئيبه كئيبه، بتفكرني بالقناه الثالثه والمتخصصه. فدي جابت كده معانا في التت والشعبيات كده. تت يا بنت والشعبيات كده يا بنت. انا اصلي ببقى مرتاحه معاك، بحكي معاك بفضفض. ارتاحي بس ما تاخديش ال 30 حلقه كلها دراما. صباح الفل حبيبي. صباح الفل. شديد شديد. مش ريست بقى ولا ايه؟ تموت انت في العاب القوة دي. طبعا نهار وليل وليل ونهار. الصبح يا خميس. وماله؟ ريست على الصبح كده. ريست الصبح ده هو اللي هيظبط ريست بالليل. واحد. اتنين. تلاتة. الحقنا يا استاذ، البنت هتروح مننا. بنت مين؟ سعاد مراتك. اه انت امها، ايه مالها؟ موتوسيكل سواق أعمى خبطها الصبح، وأنا عمالة أدور عليك من ساعتها لحد ما وصفوني هنا. منهم لله. يا خبطها إزاي؟ وهي نازلة من عندك. آه شفتها. إيه؟ يا إيه إيه كملي طمنيني. وهي حبت عيني من ساعتها نايمة بتخبط. يعني الحمد لله ما ماتتش. اسمعي يا ست أنتِ من الآخر كده، بنتك ورقتها مع المؤخر زمانهم في الطريق، واطلعوا بقى من نفوخي. ورقة إيه ومؤخر إيه؟ إيه اللي أنتوا بتقولوا ده؟ من الآخر كده. البيعه كده بالنسبه لكم ربحانه قوي، وسيبيني بقى عشان اخيرا هعرف انام. روح ربنا ينتقم منك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. اسمعوا عليك.